ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. النهارده حلقه جديده من عالم كوكي. لو عايزين تشوفوا الحلقه انزلوا اشتركوا في القناه لو انتوا لسه ما اشتركتوش، واعملوا لايكات كتير كتير عشان انا زعلانه منكم كلكم، مفيش حد بيعمل لي لايكات. يلا انزلوا لايكات كتير كتير. يلا تعالوا نشوف الحلقه واللي هيحصل لنا النهارده. الله يا بنات، الشمس النهارده جميلة أوي. يا لو كل يوم تبقى الشمس حلوة أوي كده وننزل نقعد في الجاردن بتاعتنا. والله يا بابا ده الشمس فظيعة فظيعة. بس هقول لك على حاجة يا بابا، عايزة اقول لك عليها. قول يا حبيبتي. البطيخ اللي انت جايبه ده تحفة تحفة تحفة. تسلم ايدك يا بابا. قولي يا حبيبتي بالهنا والشفا. ايه يا عمر، انت مش هتاكل معاهم بطيخ ولا ايه؟ يا عمر انت مركز وبتبص على ايه هناك كده يا عمر؟ الحقيني يا عبير، الحقيني، في حاجة عملاقة داخلة علينا. ايه ده؟ الحقوني، أنا مبقتش شايف. الحقوني، أنا مش شايف حاجة. ايه ده يا عمر؟ ايه ده؟ ايه اللي حصل لك؟ ايه اللي حصل لعينيك؟ يا نهار ابيض، ايه ده؟ في ايه اللي حصل؟ ايه اللي جاي علينا ده؟ ايه ده؟ ده عملاق، ده حاجة كبيرة قوي، حاجة مستحيلة. يا عمر الحقني يا عمر، انا باين اتعملت زيك ولا ايه؟ يا نهار ابيض يا نهار ابيض، ده ايه اللي خلاني ابص هناك؟ ده ايه الراجل الشرير اللي جاي علينا ده؟ اوعوا يا بنات، اوعوا تبصوا عليه لحسن باين اي حد بيبص عليه بيتعمي. يا نهار ابيض، انا خايفه عليكم يا حبايبي. انتوا باصين فين؟ باصين فين؟ يا خبر ابيض يا ماما، انت اتعميتي، انت كمان يا بابا اتعميت. هنعمل ايه دلوقتي من غيركم؟ احنا خايفين. هنواجه الوحش ده ازاي؟ هنواجهه ازاي يا ماما؟ ما تخافيش يا بنتي، ما تخافيش يا حبيبتي. يلا ادخلوا يا حبايبي، ادخلوا بسرعة وحطوا أي حاجة على عينيكم، انتوا اللي هتحمونا، انتوا اللي شايفين، احنا مش شايفين أي حاجة. كل التعليمات اللي هقول لكم عليها لازم تعملوها عشان نقدر نتخلص من الوحش ده. خلاص يا ماما، خلاص ماشي، هنروح اهو. بصي يا اختي، خليكي انتي هنا وانا هدخل جوه اجيب حاجات نحطها على عينينا عشان ما حدش يبص على الوحش ده شكله كده القرصان، هو القرصان هو اللي بيعمل كده في الناس والله. بصي انا عايزه ايه؟ عايزاكي ما تتحركيش من مكانك واوعي تبصي هناك لحسن ياخد نظرك. احنا اللي لازم نحمي بابا وماما. ماشي يا اختي، اوعي اسمع كلامي. ايوه اوعي تتحركي، لازم ننقذ بابا وماما. خلاص انا هغمض عيني اهو وانا واقفة. ماشي، انا اروح اخش اجيب حاجات بقى واجي بسرعه. ايوه تمام كده تمام قوي. بصي احنا نعرف نبص من ورا البناديل اللي انا حطاها علينا دي، نبص نشوف في ايه عشان نعرف نمشي. بس اهم حاجه ننقذ بابا وماما من القرصان السليل ده. ماشي، انا ماشية معاك اهو. طب يلا اما نروح نشوف هو بيعمل ايه وليه بيعمل في الناس كده. يا ماما ايه ده يا نهار ابيض، هو شكله عامل كده ليه؟ ده مرعب قوي والله. وايه اللي حاطه على عينه ده؟ ولابس قفل غريب كده. يا ماما يا نهار ابيض، ده مرعب جدا. ما تخافوش، ما تبصوش على عينه لحسن تتعموا زي انا وبابا كده. يا نهار ابيض، اوعوا حد يبص على عينيه. هو عامل ازاي يا بنات؟ عامل ازاي؟ يا ماما ده مرعب خالص، وحاطط حاجات غريبة على عينه ولابس حاجة سودا كده وحاطط قفل على رقبته. يا ماما طب هنعمل ايه يا ماما؟ ده مرعب قوي، ده هيفضل قاعد عندنا طول اليوم كده ولا ايه؟ انا خايفة ياخد نظري انا واختي. انا ملعوبة قوي يا ماما. اتصلفوا. هنعمل ايه يا عبير؟ القرصان ده شكله هيفضل موجود كده لحد ما ياخد نظر البنات هم كمان. والله اعلم يا عمر هيعمل فيهم ايه كمان، احنا برضو مش عارفين هيعمل فيهم ايه. بس انا سمعت يا عمر البنت بتقول ان هو لابس سلسله في قلبيها قفل كده. انا حاسه بقى ان السر في القفل ده. صدقي ممكن جايز. طيب ما تيجي نفكر نعمل ايه؟ نخلي حد من البنات مثلا يروح ياخد القفل اللي معاه ده. فكرة حلوة يا عمر، فكرة حلوة. طب بص، هو فعلا شكل السر هيبقى في القفل ده. احنا لو قدرنا نوصل للقفل هنعرف القرصان ده ايه اللي جابه هنا وايه اللي مزعله ومخليه شرير كده.
بصي يا كوكي يا حبيبتي، انت الكبيره وانت العاقله، يعني المفروض ان انا اثق فيكي ان انت تعملي المهمه اللي هقولك عليها دي. بصي يا حبيبتي، انت هتروحي عند القرصان ده وتشدي القفل من رقبته، بس بالراحه خالص يا كوكي، لان كده ان شاء الله ان شاء الله يكون لغز القرصان ده في قلب القفل بتاعه ان شاء الله يا حبيبتي. صح يا ماما صح، ممكن فعلا يكون القفل اللي في راس القرصان ده ممكن يكون هو اللغز بتاعه. خلاص يا ماما اثقي فيا، وانا ان شاء الله هعرف اجيب لكم القفل ده وانقذ حياتكم يا ماما. بس على فكرة يا ماما انا خايفة جدا والله، خايفة منه، ده مرعب قوي، بس اعمل ايه؟ بس انا بحبكم كلكم وخايفة عليكم، بس خلاص يا ماما هروح اجيبه يا ماما. يا رب استر يا رب استر يا رب واعرف اجيبه. اتفتلي يا ماما، جبتلك القفل اهو منه، بس ده اتعصب وعمال يكسر في كل حاجه يا ماما. انا خايفه والله، يعني اللي خلاني اعمل كده واخد القفل ده مرعب يا انتي، كنت سبته. يلا بقى يلا افتحيه بسرعه وطلعي لنا الورقه اللي جواها، اكيد في قلبها حل اللغز بتاع القرصان ده. يلا اهي يا ماما فتحتها والله. بصي مكتوب فيها ايه، استنوا هقلاها. مكتوب ايه؟ بصي يا ماما مكتوب فيها ان القرصان ده عنده ابن صغير وفي ناس خطفاه، وان هو عشان كده بقى شرير، واي حد بيبص عليه بيعميه على طول وبياخد نظره، بس لو في حد ساعده ان هو يلاقي ابنه الصغير المخطوف هيكافئه مكافأة كبيرة قوي ومش هيعميه خالص. طب بصي كده يا كوكي يا حبيبتي، شوفي مكتوب كده ابنه ده محبوس فين، يمكن نروح نجيبه ونخلص من الموضوع ده. لا يا ماما مفيش اي حاجة عن ابنه، هو مكتوب ان هو مخطوف بس، ولازم ندور عليه عشان ما ياكلناش ولا يأذينا. الحقينا يلا يا ماما، هندور عليه فين؟ ها يا عمر، ها تتوقع نلاقي ابنه ده فين؟ هندور عليه فين ده بس؟ يا ماما انا بقالي فترة عمالة اسمع صوت طفل صغير بيعيط في البيت اللي جنبنا، البيت اللي فيه الست العجوزة المرعبة دي. هي اكيد مش هيبقى ده ابنها، وهي ما عندهاش اولاد صغننين. ما تيجي يا ماما نشوف، يمكن الولد الصغنون مستخبي عندها او قاعد عندها وهي خطفاه. فعلا يا بنتي، والله انا برضو بسمع صوت طفل صغير وعمال يعيط طول اليوم. انا شاكه برضو انه يكون ده ابنه، يعني لو مش ابنه كان ايه اللي هيجيبه المنطقه بتاعتنا دي؟ بس انا كمان برضو والله مش بستريح للست العجوزه الكبيره دي، ما معرفش شكلها مش بيطمني كده، شكلها مريب ووراها سر. طب خلاص يا ماما، انا هروح بيت الست العجوزه دي واشوف عندها طفل ولا لا، واشوف ده ابنه هناك ولا مين الطفل اللي بيعيط كتير ده. بس انت صغيره يا بنتي، انا خايفه عليكي، ايه ذنبك بس انت اللي تروحي لوحدك؟ خلاص بقى يا ماما مش مشكله، ما انا الوحيده اللي بشوف فيكوا، انتوا ما ينفعش تروحوا، يعني انتوا لو رحتوا مش هتشوفوا حاجه، انا هروح وربنا يسترها معانا يا رب. ماشي يا حبيبتي، روحي ربنا معاكي وترجعي لي سليمه يا رب يا رب. يا نهار ابيض يا نهار ابيض، هو بيتها ده اعمل كده ليه؟ ده ضلمه وكمان كل حاجه سودا. ايه الساحله دي؟ ده بالساحله ده ست عجوزه دي ولا ساحله ولا ايه ده؟ بس يا ربي يا ترى هلاقي صوت الطفل ده فين؟ ايه ده؟ الصوت ده صوت الطفل بيعيط اللي ماما قالت لي عليه. اكيد هو، اما اروح اشوفه. ايه ده ده في نونو محبوس هنا، ده محبوس، مين اللي حبسه كده؟ اكيد ده ابن القلصان، اكيد هو. يا نهار ابيض، انا لازم اخده واوديه لماما على طول. تعالى يا نونو، ما تخافش يا حبيبي، هرجعك لبابا، ما تخافش. اهو يا ماما، والله جبته من البيت الساحله السليله، قصدي جبته من البيت بتاع العجوزه دي، ده بيتها مرعب ومخيف، هي كانت خطفاه. الله
عرفتي تجيبيه. يلا بقى يلا روحي اديهوله خليه يسكت ويبعد عننا وما ياخدش نظرنا. يلا عشان نظرنا يرجع. اتفضل يا كلثوم، انا جبت ابنك اهو، جبته. سيبنا بقى خده مننا وربيه انت وسيبنا. الحقي يا ماما، ده بيبوسني ومبسوط قوي، مبسوط ان انا رجعت له ابنه وعمال بيتنطط من الفرحه. الله، انا مبسوطه قوي ان هو فرحان ان ابنه رجعله. ايه ده يا ماما، دي كمان رايح عندكم، رايح عندك انتي وبابا، وشكله كده هيرجع نظركم ولا ايه؟ والله الله، شكرا ليك يا كرسون، شكرا. الحمد لله يا ماما، رجعنا كلنا تاني، الحمد لله. وبابا كمان رجع، والحمد لله ان هم مشوا وسابونا. خلاص كده ما بقاش عندنا خطر، نقدر نرجع نعيش حياتنا الطبيعية وما يكونش في اي حاجة تضايقنا. وبكده يا اصحابي خلصنا حلقة النهاردة. لو عجبتكم الحلقة انزلوا اشتركوا في القناة لو انتوا لسه ما اشتركتوش، واعملوا لايكات كتير عشان تشوفوا الحلقة اللي جاية هنتكلم عن ايه. يلا مع السلامة، باي.